فضيلة الإمام الأكبر الدكتور أحمد الطيب شيخ الجامع الأزهر، علمنا إذن أن القضاء والقدر مدون للعباد منذ الأزل، ولكن هناك سؤال حقيقة يلح على الجميع. هل الإنسان المدون قدره منذ الأزل مخير في أفعاله أم مسير؟ كيف يقدر الله سبحانه وتعالى لي أن أخطئ ثم يحاسبني على أخطائي؟ بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهداه. هذا السؤال قديم حديث متجدد، وأريد أن أبدأ بوصف القضية بشكل عام. هل هي قضية خاضعة للمنطق العقلي والتحليل العقلي، واتفقنا أن العقل محدود، أو أنها هي قضية تعلو على طور العقل؟ باختصار هي قضية تعلو على طور العقل، وحتى تسمى سر القدر. سر القدر. النبي صلى الله عليه وسلم نبه إلى ذلك، لأن فعلا يعني القرآن وردت فيه آيات، مثلا ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها، من شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر. آيات والله خلقكم وما تعملون، الله خالق كل شيء. ويعني فيه الآيات التي تقول إن الإنسان مخير، وهناك آيات تقول إن الإنسان مجبر أو ليس له اختيار فيما يفعل. لكن التقارب بين أو حل هذا يعني التناقض الظاهري، وفي الحقيقة مفيش تناقض، التناقض الظاهري صعب على مستوى العقل. ومن هنا يعني الحديث النبوي الشريف، كان النبي صلى الله عليه وسلم لا يرضى لأصحابه أن يخوضوا في هذه المسألة، وكان يقول إذا ذكر القدر فأمسكوا، يعني تقول سبحان الله وتتوقف. وحتى حتى علماء المسلمين والفلاسفة المسلمين والمفكرون كلهم وصفوها بأنها من المسائل العويصة. مثلا الإمام أبو حنيفة رضي الله عنه كان يقول هذه مسألة عن القدر، القدر مسألة مقفلة قد ضل مفتاحها. تشبيه يعني قاطع للأمل، يعني كما يكون عندك مثلا خزينة أو صندوق مغلق وضاع مفتاحه، ألقي به في اليم، إذن لا تستطيع أن تعرف ماذا في هذا الصندوق. وحتى برضو الإمام ابن تيمية رحمه الله كان يقول أنها أعوص مسألة في الشرع. طبعا هي هكذا. إذا انتقلنا، أنا أخشى طبعا هنا أبدأ بهذا الكلام، ربما تقول يعني هذا سؤال محرج، وأنتم يعني المنتمون إلى العلم الإسلامي تتهربون بأن سر القدر، يعني بلاش كلام فيها. المسألة ليست هكذا. لأننا لو عرضنا هذه القضية على الفكر البشري سنجدها هكذا منذ البداية. ليه؟ لأن الإنسان في هذا الكون هو بين أمرين، بين حتميات وبين إرادات. لا تستطيع أن تقول إنني حر وأنا أتمتع بحرية والكون يتمتع بحرية، لأن الواقع سوف يصدمني تماما. هناك حتميات في الكون وحتميات في الإنسان نفسه، في داخل يعني في عمل أجزائه وأعضائه وأجهزته حتم. ربما ترك له الإرادة، حتى الشعور، يعني ربما تحدثنا أحيانا الشعور يسيطر عليك ويلغي إرادتك تماما. حتى الوهم يعني طبعا مش عايز أنا أطيل، الوهم هو يخيل لك شيء غير موجود مثلا، وعادة ما يكون في الأمراض أو في الخوف. المريض بالحمى مثلا يقول لك أنا شايف واحد في الشباك ده بيكلمني ومش عارف. طبعا العقل يعني ده شل إرادة العقل في أن يصحح هذه المعلومة. إذن في حتميات. وقوع الإنسان بين الحتميات والحريات هذا هو الإشكال. حتى الآن لم يحل هذا الإشكال، أو العلاقة أو علاقة الإنسان في موقعه بين الحتميات وبين الإرادات أو الحريات، بلاش الإرادات، الحريات، هو هذا المشكل فعلا. مشكلة القدر في أننا فعلا هل هناك حرية مطلقة أو لا؟ يعني الحرية
التي دار حولها وتغنى بها الفلاسفة، الحرية المطلقة بين قوسين، التي دار حولها الفلاسفة وتغنوا بها والشعراء والشعر والفن. هل فعلا هناك حرية مطلقة أو أن هذا الكلام غير صحيح؟ يعني أنا أجيب بسرعة كما من خلال دراستي وأنقل كلام الفلاسفة أيضا هنا. هي أسطورة وأكذوبة. الحرية المطلقة أسطورة أكذوبة، لأن فعلا واقعي وواقعك، وجودي ووجودك يثبت هذا. يبقى إذن في جانب من الإجبار، جانب من القهر. لا شك في لا، أنا لا أقول قهرا، ولكن يعني أنا وأنت والآخرين لم يختاروا مولدهم، لم يختاروا مجيئهم إلى هذه الحياة، وحين وجدوا لم يختاروا بيئاتهم، لم يختاروا أطباعهم، لم يختاروا شكلهم، لم يختاروا أخلاقهم، لم يختاروا آباءهم، لم يختاروا بيئاتهم، لم يختاروا الزمن الذي ولدوا فيه، لم يختاروا الزمن ولا المكان الذي ولدوا. كل هذه حتميات. إذا برضو التفت إلى دخلك من أجهزة وتشتغل بشكل تلقائي دون تدخل منك، وحين تتدخل لا تستطيع أن توقف حركة الأمعاء، ولا أسرعها ولا أبطئها، ولا تبطئها ولا تسرعها، ولا تستطيع يعني بإرادتك أن تصنع. فإذا أنت في النهاية مجبور، ده في يعني في جسمك مجبور، في أعضائك مجبور، في أجهزتك مجبور، في حركة لا تستطيع أن تفتح عينك ثم ترى الشمس أو ترى شيئا وتريد أن لا ترى. طب في تصرفاتي مجبور؟ طبعا في تصرفاتي مجبور يا مولانا. ده خطير، إنه ممكن أبرر لنفسي كثير من الأخطاء إنه أنا مجبور عليها. لا المسألة ليست هكذا، لأننا يعني في النهاية إن شاء الله سنصل إلى أنا بس أريد أن أصور للمشاهد الكريم كيف أن المسألة عويصة. مسألة أنك أنت خلقت يعني وضعت بين حتميات وبين إرادات، وفيه جزء تقدر تتحرك فيه وجزء لا تستطيع إلا أن ترفع الراية البيضاء. يبقى لما نقول مجبر الإنسان مخير أم مسير، لا ده في اختيار ثالث ما بين الاثنين، مش ثنائية. نعم بين هذا وذاك. هو مسير شكلا لكن مختار موضوعا، وسنثبت هذه القضية. فحتى الناس مثلا الذين يريدون شيئا ثم تأخذهم الأقدار بعيدا عما كانوا يريدون إلى أمر آخر مختلف تماما، رغم إرادته ورغم تمسكه، لكن يجد نفسه مشى في طريق آخر قد يكون هذا الطريق أفضل مما كان يحلم ويفكر ويريده، أو قد هذه مسألة أخرى. لكن يعني لو أنك أنت يعني إرادتك تملكها 100%، ما كان إنسان يعني اختلف به المسار، ولا اختلف به يعني اختلفت به الدراسة، ولا اختلف به العمل، ولا اختلف. كان كل واحد بقى بيخطط لنفسه من أول ما يبلغ الرشد، 1 2 3 4 عايز حياتي 1 2 3 4 5، وتفضل حقق الكلام ده بإرادتك. ما يحصلش. عشان كده بعض الملتزمين يا مولانا بيتحسسوا من كلمة الصدفة. هل كلمة الصدفة فيها أي خلل شرعي؟ هل كلمة الصدفة فيها أي خلل شرعي؟ طبعا لا يوجد في الكون ما يسمى بصدفة أبدا، لأن الصدفة ده معناها فوضى وعدم معرفة، معناها أن علم الله هنا مش عارف فيها إيه، تمت بشكل عشوائي. وأنه مش عارف اللي هيحصل بالصدفة ده إيه. يبقى ما أقولش أنا قابلت فلان بالصدفة، لكن قابلته قدرا. لا يعني أنا برضو مش عايز المسألة تذهب إلى أن يعني المسألة الحرفية. ما أقول صدفة، لكن أنا أعتقد أن الله سبحانه وتعالى في كل ما أقول صدفة بالقياس إلي، بالقياس إلى علمي، بالقياس ماشي، هذه صدفة. أنا لم أرتب وهو لم يرتب ثم التقينا صدفة. صدفة بالنسبة لي، لكن بالنسبة لله سبحانه وتعالى مش صدفة. من الله سبحانه وتعالى لا، هي مش يعني صدفة ده بالنسبة لنا. الفعل له وجه لعالم الغيب وله وجه لعالم الشهادة. فعالم الشهادة بالنسبة لي، لأني أنا أجهل وهو يجهل وليس لنا علم، لا نفسر إلا أن نقول هذا صدفة. لكن العلم الإلهي ليس هناك صدفة في العلم الإلهي. كل ذرة في هذا الكون محسوبة ومعروفة ومعلومة لله سبحانه وتعالى أزلا وأبدا،
نعود إلى مسألة القدر. ليست المسألة عويصة في الفكر الإسلامي فقط، بل هي كما قلت عويصة منذ بدء التفكير الإنساني. ويعني لا أريد أن أتوقف بك عندما قاله القدماء، ومنهم أيضا يعني الفلسفة المسيحية في العصور الوسطى والفلسفة الإسلامية أيضا في العصور الوسطى، ولكن يعني خلينا ندلف مباشرة إلى الفلاسفة المعاصرين، والذين هم يعني حين يقولون، طبعا كل المثقفين وكل مش عارف إيه يضربوا التعظيم. ماشي. يعني خذ عندك مثلا فولتير، قال أنها مسألة غير ممكنة الفهم، غير ممكنة الإدراك، وهو صادق فيما يقول طبعا. ولو قال غير كده يبقى رجل، ده فهم إنساني للقدر، فهم إنسان القدر. بعض الغربيين قال إن الإشكالية الفلسفية الأولى في التاريخ هي كيفية التوفيق بين الحتمية وبين الحرية. دي الإشكالية الأولى. يعني شوف، ما فيش إشكالات تاني أمام العقل يقتحم إلا المشكلة دي. أساتذة الفلسفة قالوا إنها مشكلة المشاكل. مشكلة المشاكل. وإحنا درسنا يعني كنا ندرس لكتاب مشكلة الحرية لدكتور زكريا إبراهيم. هو كان من أحد الأساتذة الكبار اللامعين الذين نفتقدهم اليوم. كانوا أستاذ الفلسفة في جامعة القاهرة، وكنا يعني نختلف إليه ونذهب إلى محاضرات له. كتب عميقة في يعني حينما كانت تدرس الفلسفة كفلسفة يعني. فهو كان يسميها مشكلة المشاكل. وأيضا يعني بعض الفلاسفة المعاصرين قالوا إنها درس قاس للعقل البشري. تماما كما يكون هناك تلميذ بليد يدخل الامتحان مرة واثنين وثلاثة ويرسب، فتحكم بأنه ده يعني إيه، ما فيش أمل فيه. فالعقل البشري دخل فيها أكثر مرة وفشل. هي درس قاس للعقل البشري. أيضا لافيل الفرنسي قال إشكالية الحرية هي حتف النظر العقلي. مصيره، مش مصيره، إعلان شهادة الوفاة. إعلان شهادة الوفاة للنظر العقلي هي هذه القضية. هذا كلام أنا أنقله طبعا من مصادر أوروبية كلها تجمع على العجز التام للعقل على إدراك. ولكن يبقى بعد ذلك سؤال الذي تسأله حضرتك: هل أنا أعتقد أن حين مثلا أفعل الفعل السيء أو أفعل الأفعال القبيحة أن أنا عندي حجتي وأن أنا غير مسؤول لأن هذا قضاه الله وقدره علي، أو أن المسألة غير ذلك؟ المسألة غير ذلك، والقرآن الكريم تناول هذا تماما. وفي آية: سيقول الذين أشركوا لو شاء الله ما أشركنا ولا آباؤنا ولا حرمنا من شيء. يعني القرآن قال الذين يعني أشركوا سيقولون لك، للنبي صلى الله عليه وسلم، أن نحن والله يعني لأن طبعا سمعوا الآيات. احنا لو شاء الله كنا مؤمنين، لكن احنا إشراكنا ده يعني احنا بنطبق ما أراده الله. لا ربنا عايزنا نعمل كده، لو كان عايزنا نعمل العكس كان ولا حرمنا من شيء. القرآن كذلك كذب الذين من قبلهم. ده كذب حتى ذاقوا بأسنا. وبعدين قل، رد عليهم: هل عندكم من علم فتخرجوه لنا إن تتبعون إلا الظن وإن أنتم إلا تخرصون. إيه فحوى الآية دي؟ فحوى الآية دي: أنا لما أريد أن أفعل الشر قبل أن أقدم على الشر، هل أنا يعني علمت بأن الله قدر علي هذا الشر؟ هل قرأت ما سجل في اللوح المحفوظ؟ طبعا لا. يا طبعا أنا عملت ده بإرادتي. بالضبط. يعني أنا ربنا كان يعلم حين ماشي، لكن أنت من الذي قالك حين ذهبت أو قبل أن تذهب؟ من الذي قال لك؟ من الذي أعلمك؟ كيف تأكدت أن الله كتب عليك هذا ومن هنا أنت تذهب لتنفيذ مراد الله؟ أنت حين تذهب لا تعرف ماذا كتب عليك، وده الشعور اللي جوايا فعلا. بالضبط. بدليل أنك تستطيع أن ترجع طبعا. لو رجعت ما فيش ملك حينزل يقول لك لا، ياخدك من يديك ويقول لك أنت لا، ده مكتوب عليك كذا. ده ما حصلش ولن يحدث. إذن أنت تفعل الشيء بمحض إرادة تشعر بها أنها تملأك من رأسك إلى قدميك. هذا هو الاحتجاج. فإذا لن تستطيع أن تعرف ماذا كتب عليك، وهذا بالنسبة لك أمر مجهول تماما. فلا يصح أن تحتج بمجهول على
معلوم أو على شيء، على معلوم اقترفته بيدك، أو حتى لما تروح تصلي ما تعرفش أن يعني أن ربنا كتب عليك الآن أنك أنت يعني كتب، مش معنى كتب فرض، لا، كتب معنى أنك كتب عليك هذا الفعل الآن، وأنك ليس أمامك إلا أن تفعله، لا، بهذا المعنى لا تعلم. إذن الغيب، القدر سر وغيب، سر وغيب لا تعرفه، وإنما لديك قدر من الحرية يصحح المسؤولية عن كل أفعالك، سواء كانت أفعال خير أو أفعال شر. أمر آخر، الله سبحانه وتعالى وصف نفسه بالعدل، من صفاته أنه عدل، ومن صفات، وأيضا حرم الظلم على نفسه، كم آية يعني تحرم الظلم على الناس، وأيضا الحديث القدسي إني حرمت الظلم على نفسي وجعلته بينكم محرما فلا تظلموا أو فلا تظالموا. طيب، إذن عندي صفتين، صفة العدل، وأيضا صفة أن الله سبحانه وتعالى ليس بظلام، وأنه حرم الظلم على نفسه وحرم الظلم على العباد، وأن العباد يقترفونه يعني اعتداء على حدود الله. لكن رغم كل ذلك السؤال لا يزال وراءنا، وهو أن إذا كان الله لا يظلم وهو عدل، ومقتضى العدل أن لا يظلم أحدا، والإنسان مكتوب عليه، أو أن الله علم أنه سيفعل كذا في وقت كذا، وأنه لا يستطيع أن يخرج عن دائرة العلم. الإجابة باختصار شديد هي أولا أن صفة العلم ليس صفة التأثير، يعني الله سبحانه وتعالى يعلم أن طبيعة سين من الناس، يعلم، وده ينكشف أزل الله سبحانه وتعالى، تسمح له بأن يفعل كذا وكذا، هي ستفعل كذا، هي طبيعته تقتضي منه كذا، فهذا الكذا الذي سيفعله يكتب عليه، يكتب عليه، أو طبيعة أخرى، وهكذا. إذن العلم ليس صفة تأثير، صفة انكشاف، تكشف. ويضربون يعني يعلمنا مثلا في مثلا أن حين أعلم أني غدا في طيارة الساعة 3 سيقدم فلان، وأروح أنتظر في المطار ويقدم فلان، هل علمي بذلك ويقيني بذلك أثر في فعله وأنه ركب الطيارة ونزل؟ لم يؤثر طبعا، لم يؤثر. بالعكس، أنا كعلمي كبشر كان ممكن يتخلف، لكن علمي جاء مطابقا للمعلوم دون أن يؤثر في المعلوم، كل ما هنالك أن طابق المعلوم العلم. إذن العلم الإلهي تنكشف له طبائع الناس وما ستصير إليه أحوال الناس، وهذا الشخص بحريته المطلقة ماذا كان سيجنح، هل سيجنح يمينا أو شمالا، فالله سبحانه وتعالى بعلمه الذي علمه يقدر ويكتب في اللوح، وكتب في اللوح المحفوظ هذا ما سيكون. يعني مرة أخرى عندي آيات تقول مثلا أولئك الذين يعلم الله ما في قلوبهم فأعرض عنهم، يقول النبي صلى الله عليه وسلم يعني ما تتعبش، يعلم الله ما في قلوبهم، يعني هم هيعملوا ايه، قلت ما قلتش هم راح هيعملوا كده، فهذا علم وانكشاف بأن هؤلاء الناس مهما قيل لهم فلن يتأثروا بما يتوافق مع طبائعهم. أنا عايز أذهب إلى أبعد من ذلك، هو انكشف في العلم الإلهي أنه فعل هذا الفعل، يعني فعلا أنه فعل وسجل عليه ما فعل في اليوم الفلاني، في الساعة الفلانية، فهو انكشف أزلا. فإذا لا تتغير المسألة بين أنه سيفعله بعد 1000 سنة أو أنه مكشوف في العلم الآن أنه فعلا يفعل كذا بعد 1000 سنة. اللي يعلم الله في قلوبكم خيرا يؤتكم خيرا مما أخذوا. عارف مثلا إحنا الحاجات اللي بنصورها الآن، صورها الآن ثم تخرج إلى ده بلا شبه يعني، بس قرب لله، ثم ستذاع في التلفزيون. التصوير الآن ده هو اللي كان في العلم الأزلي سلفا. الخروج في التلفزيون هو الخروج في الدنيا. هو الخروج في الدنيا، لا يمكن اللي هيخرج في التلفزيون مخالف
لما يسجل الآن. فإذا مش المسألة أنه هو سيبهم لحد ما يعملوا بعدين يكتب عليهم، لا، ده هو كشفهم أزلا ماذا صنعوا. ففي العلم الأزلي معروف أن اللحظات دي كلها مسجل مصورة، حينما يأتي ويولد وكذا، ده ممكن نسميها الإذاعة مثلا، إنما التسجيل حصل قبل ذلك. تشبيه جميل. التشبيه يعني يقرب طبعا. فالله سبحانه وتعالى ليس بظالم، إنما يكتب عليك ما كنت تفعله أو ما فعلته أزلا كصورة وكتسجيل. عندما بيعاد الآن ده يعني تظليل مثلا، ممكن نقول التظليل أو ممكن ومع ذلك رحمته سبحانه وتعالى رغم كل ما تفعله سبحانه وتعالى هو يغفر لك ويقربك إلى الجنة ويقربك إلى العمل الصالح، وأعطاك الدعاء، لأن الدعاء يوقف أو يعني القضاء، ولكن أيضا حسب العلم. علم الله أزلا أنه سيأتيك كذا، ثم ستدعوه، ثم سيكشف عنك هذا بسبب الدعاء. يعني حين ندعو ونقول اللهم إن كنت قد كتبتني شقيا فامحني واكتبني سعيدا، نعم. ده أليس تغييرا للقدر؟ لا، ليس تغييرا، لأن الله علم أن هذا الشقاء كان في انتظارك، ثم أنك أنت ستدعو، ثم سيزيل عنك هذا الشقاء. احنا بنقول اللي بيطلع دلوقتي ده مجرد عرض لما صور سلفا، والمصور سلفا هو اللي احنا فيه دلوقتي. فأرجو أن تكون فكرة التسجيل ثم العرض، الدنيا هي العرض والتسجيل تم قبل ذلك. طب تمام، أنا ما كنتش موجود، لا، العلم، ودي وظيفة العلم أنه صفة انكشاف، يكشف ما كان وما سيكون إلى يوم القيامة، ولا مجال لتغييره ولا لتعديله إلا إذا ولا قلت لي والله إحنا دلوقتي هنا وبعدين نيجي في حلقة من الحلقات يطلع واحد غيرك. ممكن؟ لا طبعا مستحيل. هي المسألة كده. كما تحدثنا عن الإلهيات في أمور العقيدة، هناك النبوات أيضا، والسؤال الذي يشغل بال الكثيرين: هل كان بعث الأنبياء ضروريا أم كان يمكن الاكتفاء بالفلاسفة والمفكرين؟